السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله من مدينة بولو قلب الطبيعة في تركيا، وأهلا وسهلا بكم وبكل متابعينا الأعزاء. واليوم احنا في جولتنا الرابعة، مثل ما وعدناكم نعرفكم على مدينة بولو وجمال مدينة بولو. الحقيقة اليوم احنا في مكان مميز جدا، نتمنى منكم عند زيارة مدينة بولو انه كلكم تشوفون هذا المكان الجميل اللي يبعد تقريبا نص ساعة عن مركز المدينة، واللي تابع الى مدينة بولو في تركيا. حضرتكم اليوم مفاجأة شوفوها ويانا، حد مفاجآت مدينة بولو في تركيا. هذه هي المفاجأة، وهذا هو المكان الجميل، بحيرة يني شاغ. مثل ما انتم تشوفون هذا المكان هو بحيرة يني شاغ، وبحيرة يني شاغ من البحيرات الطبيعية الجميلة والكبيرة الموجودة في مدينة بولو في تركيا. ورح نتكلم بالتفاصيل إن شاء الله معنا المرشد السياحي، نتكلم بالتفاصيل عن هذا المكان الجميل. وهذه المحمية أيضا هي محمية طبيعية تعيش بها العديد من الحيوانات، وأيضا أنواع كثيرة من النباتات، وأيضا هناك أيضا مخلوقات جميلة راح نشوفها وياكم في هذا المكان الجميل. طبعا هناك مثل ما تلاحظون هذه جلسات، هنا جلسات موجودة في هذا المكان، وأيضا كافيتريات ومطاعم. لما تزورون هذا المكان راح تشوفون جمال الطبيعة. تعالوا وياكم أيضا نشوف هناك أيضا. هنا طبعا احنا نقترب من غروب الشمس، والجو جميل، ودرجة الحرارة في مدينة بولو كانت اليوم نوعا ما مرتفعة 27 درجة مئوية، لكن الآن احنا في 23 درجة مئوية. هذه هي بحيرة يعني تشاغة مثل ما انتم تشوفون، وبحيرة واسعة وكبيرة جدا، مسطح مائي كبير وواسع وجميل. وأيضا هذه البحيرة فيها قلنا العديد من أنواع الطيور، وأنواع أيضا من الأسماك. طبعا مثل ما أنتم شايفين. نروح وياكم ونشوف على هذا الجسر الجميل، ونروح ونشوف عن قرب منظر البحيرة أيضا. طبعا قلنا موجود كل المرافق السياحية في هذا المكان، كل ما يحتاجه الزائر لزيارة هذا المكان الجميل حقيقة. ونشوف يعني غروب الشمس. الآن الشمس تتجه إلى الغروب، احنا تقريبا قريبين من الغروب الآن، ومكان جميل، والوصول إلى سهل جدا بالكثير من الوسائط، منها التاكسيات والحافلات، وأيضا بالسيارات الخاصة. طبعا هناك قلنا العديد، نشوف في المياه، نشوف حركة دائمة طبعا للأسماك مثل ما انتم شايفين. هذه هي أسماك، طبعا مجموعات من الأسماك. الآن نشوف مجموعات من الأسماك موجودة في هذه المياه تتحرك، نلاحظها وياكم. مكان جميل فعلا. نلاحظ هناك أنواع من البط موجود أيضا، نشوفه وياكم من هذه المنصة اللي داخله في هذه البحيرة.
هذا هو أنواع من البط اللي موجود في بحيرة ينيشا. طبعا مثل ما تشوفون مكان بديع فعلا. أنواع كثيرة من نشوف طوال اليوم. هنا لو جينا لعدة ساعات نشوف الكثير من أنواع الطيور المائية موجودة هنا. إذن هذه هي بحيرة ينيشا في مدينة بولو في تركيا. ومثل ما تشاهدون هذا النوع من البط الآن موجود نشوف أمامنا. هذا النوع. وقسم من الطيور هنا هي طيور يعني ثابتة، يعني هذا مكان سكنها، وقسم منها متنقلة تأتي في موسم الصيف فقط والربيع، تأتي إلى مدينة بولو ونشوفها وياكم. وأيضا هناك منتزه جميل، جلسات جميلة في هذا المكان. طبعا بعض الناس أيضا تأتي للصيد، يسمح بالصيد في مواسم الصيد. مسموح الصيد في هذا المكان بالسنارة. طبعا ممكن نشوفها، نشوف حركة الأسماك وياكم. نوع من الأسماك صغيرة ونوع من الأسماك كبير مثل ما انتم شايفين. هذا الآن نوع من الأسماك الآن مثل ما نشوف أسماك صغيرة. وأيضا هناك حركة لأسماك كبيرة ممكن نشوفها بالعين المجردة. طبعا تعالوا الآن ويانا والمرشد السياحي الآن يخبرنا عن هذا المكان الجميل، عن هذه البحيرة، وعن المواصفات اللي موجودة في هذا المكان. طبعا مثل ما تشوفون جلسات جميلة. هناك جلسات طبعا اللي هي عبارة عن شبه يعني أكواخ موجودة لجلوس العائلات والتمتع بمنظر هذه البحيرة. ممكن جلب المأكولات، أيضا جلوس في هذا المكان الجميل. طبعا منطقة واسعة لكن متشابهة، يعني هناك الحدائق، هناك ألعاب الأطفال نشوفها وياكم بعد شوية إن شاء الله. خلينا نتكلم عن هذا المكان بإسهاب مع المرشد السياحي الموجود معانا في الشركة. نشوف يحدثنا عن هذه البحيرة ومواصفاتها. تفضل أخ محمد. أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام. اليوم زي ما حكى لكم مدير الشركة، نحن اليوم في بحيرة ينيشا اللي هي مقاطعة تابعة لمدينة بولو، وهي عبارة عن محمية طبيعية. يعني مسطحات المياه فيها يعني ما يقارب 8200 متر مكعب من الماء. وهذه زي ما شايفين هذه حدود المدينة حقت بولو، ولاية بولو كاملة. وفي الوسط في البحيرة، هذه بحيرة ينيشا زي ما شايفين في الصورة. وعلى اليمين في معلومات عن البحيرة، انه زي ما حكينا انه مساحتها 8000 متر مكعب من الماء، وفيها ما يقارب 384 فصيلة من النبات متنوعة، منها 12 فصيلة مستوطنة، يعني اعترت من دائمة موجودة. نعم. وتحتوي أيضا على 217 نوع من الطيور. 217 نعم. وفيها 23 فصيلة من حيوانات الثدييات.
تحت أيضا توجد 7 أنواع أو 7 فصائل من الحيات الأفاعي نعم. والثعابين. نعم. وهذه ما بنشوفها، بتكون بعيدة شوية للغابة، نعم. لأنه حاليا المنطقة فيها قريبا ناس من فيها الغابات اللي هناك، قريبا من اللي الغابات. بعيدة يعني من المناطق أيوة. المأهولة. نعم. وأيضا هذه البحيرة مشهورة بالسمك. نعم. يعني فيها 6 أنواع من السمك، وهذه الأنواع احتمال إذا جيتوا لبولو حتشوفوها، وسمك كثير طيب. وتحت بتشوفوا إيش أهم أنواع من الطيور. طيور، نعم. نلاحظ هنا أنه موجود نوع من الصقور، الشاهين والصقور، ونوع أيضا من النسور. هنا نشوف أيضا نوع آخر، نوع أيضا شبيه باللقالق أعتقد، أو مالك الحزين، أو هذا يعني، وهو يعيش جنب البحيرات. أيضا هناك أنواع الزهور، زنبقيات يعني. نلاحظ هذه أنواع الزهور اللي موجودة. شكرا أخ محمد. نعم، واحنا نتجول معاكم بهذا المكان الجميل، ونشوف ايضا جمال هذه البحيرة. وحقيقة احنا سعيدين ان احنا جينا في هذا الوقت اللي هو وقت الغروب، وايضا نشوف بقية الاماكن، وهي اماكن الجلوس بهذا الشكل. هنا موجودة جلسات طبيعية، وأيضا جلسات هنا مرتفعة مثل ما تلاحظون، جميلة جدا. وأيضا موجود ألعاب، مكانات لألعاب الأطفال وغيرها من هذا الشيء. هذه تبعد تقريبا بالسيارة بحدود نص ساعة تقريبا، بمشي معتدل يعني نص ساعة تقريبا. هذه موجودة، وموجود لها أيضا هناك باصات، وأيضا موجود ممكن تاكسيات أو سيارات خاصة نوصل بها. وأيضا قريبا تكون هناك في رحلات للشركة. طبعا هذا مكانات لألعاب الأطفال وجلسات جميلة. راح نشوفها وياكم، جلسات جميلة. هنا ممكن الجلوس والأكل والاستمتاع بهذه المناطق. طبعا الحديقة كبيرة مثل ما شايفين، حديقة كبيرة حقيقة، مساحة كبيرة هنا اللي موجودة، حديقة سياحية وفيها كافة الخدمات اللي ممكن يحتاجها الزائر لهذا المكان الجميل. وقلنا هاي تتوفر أيضا ألعاب للأطفال وغيرها. طبعا هنا الكلاب موجودة للحراسة، كلاب جميلة و جيدة وموجودة للحماية وليس لأذية البشر، سبحان الله. وإنما أيضا في هناك مياه للشرب مثل ما انتم شايفين، مياه نقية أيضا للشرب. هذه أيضا منطقة خضراء مثل ما انتم شايفين، وجميلة جدا حقيقة. هذا هو الآن الشمس تقترب من الغروب في منطقة بحيرة ينشاغة. لاحظ يعني ناس في هناك تجيب السيارات، أيضا يضعون كراسيهم ويجلسون لمشاهدة هذا المنظر الجميل وهذه الإطلالة البديعة من الطبيعة في قلب الطبيعة بولو في تركيا. اليوم كنا وياكم في الجولة الرابعة وفي بحيرة ينشاغة اللي تبعد تقريبا نص ساعة بالسيارة عن مركز مدينة بولو، وهي تابعة إلى مدينة بولو، تعتبر قريبة جدا. وإن شاء الله احنا مستمرين وياكم في جولاتنا ونشوفون كل المناطق السياحية الجميلة في مدينة بولو في تركيا.
نتمنى لكم مشاهدة طيبة إن شاء الله، نتمنى لكم يوم سعيد، نتمنى لكم السلامة دائما. متحدثكم مدير شركة 14 خدمة للسياحة والعقارات الاستشارية من مدينة بولو في تركيا، وحياكم الله.